Hi، في هذا الفيديو غادي نجاوب على بعض الاسئلة ديالكم بخصوص ISPITS، donc كملوا حتى الاخر. قبل، شنو هي ISPITS؟ ISPITS هو المعهد العالي للمهن التمريضية وتقنية الصحه، واللي كتقرا فيه 3 ans. من بعد 3 ans كتمكن من خلالها انك تحصل على اجازه مهنية او licence professionnelle، والقرايه فيه durant هاد 3 سنين فابور. Alors بالنسبة للشعب اللي كاينه في ISPITS، كاين بزاف ديال الشعب اللي منها التمريض، تقنية الصحه، المساعدة الاجتماعيه، القباله، وبزاف بزاف بزاف ديال التخصصات اخرين. الا بغيتو نهضروا عليهم خليوها في les commentaires. اهم حاجة اللي كتسولوا عليها بزاف هو ال salaire. ال salaire تقريبا هو le même عند كاع les options، باش ترتاحوا، تقريبا كيبدا من 6300 درهم. donc كاين شي تغييرات ان شاء الله من هنا لقدام، mais حنا نهضروا على هاد الساعة شنو كاين. donc salaire ديال الممرض ك exemple 6300 درهم، ومع التحسينات يقدر يوصل حتى ل 7800 درهم ان شاء الله. واش ال concours بالعربية ولا ب français؟ Alors le concours كيتحط قدامكم بالعربية et français، وانتم كتختاروا باش بغيتو تجاوبوا. واهم حاجة مزيانه في هاد القضية c'est que انت براسك اذا كنتي باغي تجاوب français وما فهمتيش شي كلمة في ال français، تقدر تقرا بالعربية وتجاوب. concours ساهل ولا صعيب؟ حتى شي حاجة في الحياة ما ساهله، كلشي كتعذب عليه. donc le concours الا préparيتي ليه غيجيك ساهل، الا ما préparيتيش تقدر تعاونك حاجة اخرى، الدعاء وشحال من حاجه. مهم donc le concours ساهل، mais حاولوا تpréparيو ليه. Alors pour l'inscription باقا ما تحلات، donc بزاف كيسولوني واش تحل واش تحل، باقي ما تحلات، donc غير صبروا، و dès que غادي تفتح l'inscription غنعلمكم. اهم حاجة je vous conseille باش تبداو la préparation ديالكم من دابا وما تبقاوش تسناو حتى تشوفوا واش غتقبلوا ولا لا، حيت généralement فاش كتشوف راسك واش تقبلتي باش دوز le concours ما كيبقاش لك بزاف الوقت باش تpréparer. Donc الناس اللي ضامنه راسها غادي تهز، préparيو من دابا ودخلوا la page اللي كاينه تحت. That's it، نتلاقاو فيديو جديدة ان شاء الله.